مرحبا واهلا وسهلا فيكم باول فيديو على قناتي. راح تكون فيه وصفة بزاف بنينة وسهلة واقتصادية من ايدين ماما. نبداو على بركة الله بالمقادير. نحتاج كاس غير ربع حليب، كاس غير ربع ماء، ربع كاس سكر، ربع كاس زيت، ملعقة كبيرة تاع أكل خميرة الخبز، بيضة واحدة، ملعقة كبيرة قشور البرتقال، ونصف ملعقة صغيرة ملح، و500 غرام فرينة. في الخلاط الكهربائي نحط الفرينة تاعنا، نضيف لها الملعقة كبيرة تاع خميرة الخبز، نضيف لها نصف ملعقة صغيرة ملح، ونضيف لها الملعقة كبيرة قشور البرتقال، نضيف لها كاس غير ربع حليب، ونضيف لها ربع كاس سكر، وربع كاس زيت، وكاس غير ربع ماء. هنا تقدري تستبدلي الماء بعصير البرتقال، يعني في مكان ما تديري الماء ديري عصير برتقال، اسمها ديري كاس غير ربع عصير برتقال. والبيضة اكيد راح تكون بدرجة حرارة الغرفة. نحط جميع المكونات تاعنا في الخلاط الكهربائي ونخفقهم مع بعضهم حتى نتحصل على عجينة طرية وملساء تجي تتلصق في اليد، ما تكونش عجينة السفنج يابسة كما راكم تشاهدوا في الفيديو. وهذا هو قوام العجينة اللي نتحصل عليه. ودركا نغطي العجينة تاعي بفيلم اليمونتير ونخليها مدة ربع ساعة باهي ضعف الحجم تاعها. بعد ما ارتاحت العجينة تاعنا وضعف حجمها، ندهن بلون دو طرافاي تاعنا اللي هو مكان العمل بالزبدة، وندهن ايضا يدينا، ونبدا نلوز في العجينة تاعنا. نلوزها نشكلها على شكل كريات، تشكليها بايدك كريات ولا تقدري تستعيني بالميزان. بعد ما شكلناهم كريات نخلي العجينة ترتاح مدة 10 دقائق، ونبدأ نشكل في حبات السفنج تاعنا، نفتحهم من الوسط كما راكم تشوفوا في الفيديو. وانا نشكل في السفنج بهذه الطريقة، نكون حطيت الزيت النباتي تاعنا يسخن على النار، باقي نكمل الحبات تاعنا يكون الزيت تاعنا سخون، ونبدأ نقلي مباشرة. بعد ما يسخن الزيت تاعنا نحطو السفنج في المقلاة ونبداو نقليو فيه، وين ما نحط حبة نبدا نقلب فيهم بالفرشيطة حتى نتحصل على لون ذهبي. بعد ما نتحصل على اللون الذهبي اللي هو اللون اللي رانا حابينه، نبدا نحف هذوك الحبات من المقلة ونتركهم على جنب حتى يبردوا تماما. بعد ما يبرد السفنج تاعنا تماما، نحط العسل يسخن مع ملعقة صغيرة تاع ما زهر باه يكون العسل تاعنا تاع السفنج خفيف. بهذه الطريقة نبدأ نعسل حبات السفنج تاعنا. بعد ما نعسل السفنج تاعنا نرشه بالسكر الناعم اللي هو سكر غلاس، يعطي منظر بزاف شباب وذوق ولا اروع. تقدري تقدمي كذلك السفنج بطريقة اخرى اللي هي تغطسيهم في الشوكولا، راح يحبوها بزاف الاطفال. كما نعرف الاطفال يحبوا بزاف الحلويات اللي تكون بالشوكولا. اي شوكولا حبيتي تستعمليها، شوكولا تارتيني ولا شوكولا نورمال، اسمها شوكولا للطلي ولا اي شوكولا تخيريها انتي ويحبوها ولادك.
تجي بزاف بنينه واكيد راح يحبوها. هذا هو السفنج تاعنا في شكله النهائي، شكله يشهي واكيد راح يجي بنين، وان شاء الله تجربوه وتفرحوا باطفالكم وافراد عائلتكم. واكيد ما ننساش نعطيلكم قوامه كيف راح يجي بزاف هشيش وبزاف خفيف وما يجيكش خلاص معجن من الداخل، وبطريقه سهله وبسيطه وما تطلبلكش الوقت، ومقادير بسيطه جدا تكوني فرحتي عائلتك بوصفه شهيه. وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، وديروا جيم الفيديو إذا عجبتكم، ونلتقي في وصفة أخرى شهية بسيطة إن شاء الله. إلى اللقاء.